استريحوا. زارتنا البركة. بس ايش عجب تشوف التلفزيون طويلة هسه، كأنك دبه مال غاز صغيرة يعني. هي الكاميرا زائد 5 كيلو غرام يعني كيلوات. ايه يعني. استاذ هاي البنية بنتي، بس هي عندنا ما مخلفين غيرها، بس هي وقعدنا الحمد لله والشكر. الله يخليها ان شاء الله. رحم الله والديك. هذا الاستاذ احمد رزاق، مو عبالك.